كان الوقت قاعد فوق راسنا بحال جبل مضلل، والهضره الخاويه كدور في المواسم بحال الريح مهلل. شي مرة كنلقاو ورقة بيضاء مرمية في زنقه مهجوره، يجي مول الفن يقول له هذه مشاعر مكتومة صامته ومسطوره. واحد باغي يرسم فكرة لكن ما عنده لا ريشه لا حبر، يشد حجره ويخطط على الرمل، راه هذا فن مخبي في القبر. يتجمعوا عليه الطباله وينفخوا الشطابه بالتمجيد، واللي شاف الكذبة صغيرة يقولوا ما عرفتيش راه عمق جديد. فين وصلنا في هاد الدهشة الاجتماعية؟ كل خيط ضعيف ولا قنطرة للحكم بالسماويه، واللي قال الهبال يقول ليه غادي بعيد عنده نظره رؤياويه، واللي تلف وما لقى ما يقول يقولوا هو كيعبر في صمت على الخلياويه. سولو الفرمليه الشمكار اللي جالس على قهوة عتيقه كيحلل طاسه خاوية على انها قصيدة عميقة وهي سطور فوق من كلينيكس. يرد عليه الاخر لا هذا كتاب مفتوح بالرموز كيشفر معنى الوجود والدنيا وحتى اللوز. واللي باع كاع على المفاهيم ورجع لجاهليته، يجي واحد اخر يقول ليه حتى الجهل فن في شرعيته. ولا كلشي مقلوب على الراس، الحجر ولا ديكور، والورقة ولات بحال الكارطه دلاص، فيهم اسرار ملغومه والناس تسميهم مأسسة الافكار. في وسط هاد الزحام راهم العقول مسافرة بالبعيد، ولينا نسولو راسنا واش نقدروا نشموا الريحة ديال العطر وتخرج من الحديد. واللي تلف وبغى يغوت راه هادشي تافه، راه هادشي غير هضره، يلقى صرب خرج ليه يغوتو حنا براء منك وانت خارج الحضرة. في الليل كيجبد الفرمليه الشمكار ديك الورقة كلينيكس وكيشعر على حيط مهجور. اي حاجة بانت خاوية عنده هو كنز منثور. بجوقه يتحلقوا عشاق الغموض ويحفروا المغازي الدفينه، واخا ما يفهموش والو يدويو على الحلم والخلود وحتى المدينة. وهكا وسط الصداع وكثرة التاويلات والخطوط كيتخلق système معقد كيجمع ما بين الحماق والسقوط. وانت واقف كتسول راسك واش العيب فيا ولا فيهم، كيجاوبك هذاك l'écho اللي كترن في الودينه ديالك راه الوقت ضحك وخلي الخاوي يبني بيهم. بقات الحقيقة كتنادي من حفره الزمان، يا لطيف فين وصل هاد التمثال والتالوت ديال الهديان. ولكن هاد العالم عاجبو حالو وسط التكبير والتهليل. كل ما زادت العبثيه في الهضرة زاد الجاه والاستقبال الجميل. هكذا الهبال تولد وتهرسوا به كاع القيود، ولا concept عامر بشعارات بلا حدود، واللي عقله هاني يبقى يتفرج في الغفلة الممدوده، واللي باغي يضحك راه الدنيا كلها مرهونه بهاد الحالة الموعوده. اجي بوس الخاتم. الله.